اعتادت هذه المرأة دائما ارتداء الملابس بأسلوب تومبوي، فتى مسترجل. وفي أحد الأيام قامت زميلة لها حامل بافتراء كاذب عليها، مدعية أنها رجل سيء وهي من تسببت في حملها. أصيبت المرأة التي تبلغ من العمر 20 عاما ولا تزال عزباء بذهول تام، وعندما رأت الزميلة رفضها للاعتراف اختلقت فورا قصة تزعم فيها تعرضها للخداع، مما جعل المحيطين بهما ينهالون عليها بالإدانات الأخلاقية. حينها فقط تذكرت المرأة من تكون هذه الزميلة، فقبل أيام قليلة كانت قد أغمي عليها بسبب آلام الطمث، فقامت المرأة بلطف بنقلها إلى المستشفى. يبدو أنها منذ ذلك الحين استهدفتها لإلقاء اللوم عليها، واليوم اقتحمت الزميلة المدرسة عمدا مستغلة ضغط الرأي العام لإجبار المرأة على الاعتراف بطفل لا تعرف عنه شيئا. حتى المعلمون حثوها على تحمل المسؤولية بصفتها الأب. ازدادت الزميلة عدوانية ورسمت صورة للمرأة كأنها رجل عديم الضمير يتخلى عن زوجته وطفله. اشتعلت مشاعر الحشود واقتحموا المكتب يوجهون إليها أصابع الاتهام والشتائم. لم يقتصر الأمر على المدرسة، بل انتشر الخبر في المجتمع مثيرا ضجة وانتقادات واسعة. أدركت المرأة أن الوضع خرج عن السيطرة أمام مكر الزميلة، فلو كانت رجلا حقا لاستحال عليها الدفاع عن نفسها أمام هذا اللاعب القذر. لذا قررت رد الكيد بالكيد. قبل كشف هويتها الحقيقية طالبت المرأة بدليل يثبت أن الطفل لها، فترددت الزميلة وعجزت عن تقديم أي مستند. حينها شنت المرأة هجوما مضادا مشيرة إلى الرجال الحاضرين قائلة إنه إذا كان الكلام بلا دليل فإن كل رجل هنا يمكن أن يكون أبا للطفل. بدأ الحشد يهدأ ويقتنع بمنطقها، لكن الزميلة لم تتراجع، بل أخرجت هاتفها بهدوء وأظهرت أدلة: سجلات ذهابهما معا للسينما وتناول الطعام، وكانت كلها حقيقية. اتضح أنه بعد أن أنقذتها المرأة كانت الزميلة تدعوها للخروج مرارا بداعي رد الجميل، لكن الأمر كله كان خطة مدبرة مسبقا. انحاز الرأي العام مجددا للزميلة، بل وهدد المعلم بفصل المرأة من المدرسة إذا لم تعترف بالطفل. في هذه اللحظة كانت المرأة لا تزال تملك ورقة أخيرة، اختبار الأبوة DNA. قررت تصعيد الأمر لإغلاق كل طرق العودة أمام الزميلة، فاقترحت فورا إجراء الفحص، ووافقت الزميلة الماكرة دون تردد، مما أثار دهشة المرأة. سرعان ما تجمع الصحفيون أمام المستشفى بانتظار النتائج، وعندما خرج الطبيب حاملا التقرير صدمت المرأة باكتشاف أن الزميلة قامت برشوته لتزوير النتيجة. لم تصدق أنها وهي امرأة أثبت رسميا أنها أب للطفل. أدركت أنها فقدت كل سبل الدفاع، لكن لحسن الحظ كانت تملك حركة أخيرة. لم يتبقى أمامها خيار سوى تغيير موقفها، فدعت قبول الزميلة والطفل وقررت اصطحابهما لتسجيل الزواج. كان هدفها هو كشف جنسها الحقيقي من خلال مكتب تسجيل الزواج. وبينما كانت الزميلة الماكرة تظن أنها وجدت أخيرا أبا للطفل، لم تكن تعلم أن الكارثة على وشك أن تحل عليه.